شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. صناعة المعجزات. كيف تكون صناعة المعجزات؟ تريد أمرا تظن أنه بعيد المنال، فكيف تصل إلى هذا الأمر؟ إن أفضل طريق وأقصر طريق وأضمن طريق لتصل إلى مرادك هو أن تستعين بالله سبحانه وتعالى، أن تدعو الله. نعم، الدعاء هو صانع المعجزات، كيف لا وأنت في شهر رمضان؟ والدعاء أحرى بالإجابة في هذا الشهر العظيم. ألا ترى أن الله جل وعلا قد ذكر آية الدعاء والأمر به في ثنايا آيات الصيام: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أتعلم يا عبد الله أن للصائم دعوة ما ترد، كما ثبت ذلك في الحديث الصحيح عن النبي صلى الله عليه وسلم أن لك دعوة. اعلم أن الله جل وعلا مهما بلغت ذنوبك، مهما بلغت خطاياك، وأنت صادق في اللجأ إلى الله، أن الله سيجيبك، أن الله يفرح بك إذا دعوته. ومن لم يسأل الله يغضب عليه، كما في الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم: لا تسألن بني آدم حاجة وسل الذي أبوابه لا توصد. والله مهما تراءت لك من الصعوبات أن ما تطلبه أشبه بالمستحيل، متى ما صدقت العزم واللجأ إلى الله كان أقرب إليك من أي قريب. صرفت إلى رب الأنام مطالبي ووجهت وجهي نحوه ومآربي، إلى الملك الأعلى الذي ليس فوقه مليك يرجى سيبه في المتاعب، إلى الصمد البر الذي فاض جوده وعم الورى طرا بجزل المواهب، مقيلي إذا زلت بي النعل عاثرا وأسمح غفار وأكرم واهبي، فما زال يريني الجميل تلطفا ويدفع عني في صدور النوائب، ويرزقني طفلا وكهلا وقبلها جنينا ويحميني وبي المكاسب. كريم يلبي عبده كلما دعا نهارا وليلا في الدجى والغياهب، يقول له لبيك عبدي داعيا وإن كنت خطاء كثير المعايب، فما ضاق عفوي عن جريرة خاطئ وما أحد يرجو لدي بخائب، سأسأله ما شئت إن يمينه تسح دفاقا باللها والرغائب، فحسبي يا ربي في الزعازع ملجأ وحرزا إذا خيفت سهام النوائب. توكلوا على الله سبحانه وتعالى والتجئوا إليه وأبشروا بالإجابة فإنما عند الله قريب، والحمد لله رب العالمين.